يا حياكم الله. تصوير اليوم من كركوك، تحديدا طريق بغداد، يم مشويات حجي شاهين. مشويات حجي شاهين صاير مقابل مرطبات السيد، مجاور كروس. مشويات حجي شاهين يقول لك اني رقم واحد بكركوك. شلون انت رقم واحد بكركوك؟ يجي يجرب بعدين يحكم علينا. يعني تحدي هذا. اي تحدي، يعني تحدي. كل المشويات عندك؟ كل المشويات بانواعها. تعال شوف. يلا خلينا نجرب هسه حتى تحكم ونعطيكم راينا. ويوم حجي شاهين عنده انواع التكه، تكه محشي، هاي اللي اول مرة، هاي شنو هاي؟ بقلاوه هذه، والتكه صارمة. شوفوها شلونها. تشوفوا الكباب كله لحم عراقي والتكه بانواعها، وهذا حجي شاهين ومشوياته. منو ما يحب المشويات؟ بس اكيد يم حجي شاهين المشويات عنده دا تختلف والله، الصارمة والمحشي. حقيقة المكان كلش عجبني، الاجواء تنطيك راحة نفسية مثل ما تشوفون. هذا المكان قدام، فعلا الاجواء يم حجي شاهين غير ما شاء الله. ويجيك الخبز هنا حار من التنور، ها ويلي. وهنا سر النجاح اكيد، الخبز اذا مو حار من التنور المشويات مو طيبة تصير. وشوفوا هنا خبز العروق، شنو عنده الخبز العروق. وهنا نفد الصبر بعد ما بها مجال، لازم نقعد نذوق المشويات حجي شاهين. نزله هناك نزله. وهنا السوب اجانا. عيني عمي. وكان تنزل تفضل وانت احكم واتحدى. ها شو مسوي؟ عالقها. اهم شيء هاي الصارمة، هذه الصارمة. زين حياتي ما قصرت. تمام عمي. عاشت ايدك. بسم الله. وكان تجينا المقبلات. بعد ما اقدر على المشاوي، المشاوي الريحة ضربت بخشمي. هاي المشاوي شو تسوي لها؟ تمطرها بالسماق، السماق السماق، قليل من الملح، وشنو خبز حار من التحارة. انا ما كتلتني غير الصارمة هذه، البصل والطماط الشوي، خضورات، عصرة ليمون تصير وياها. حجي شاهين صدق تحدى وراح يفوز بالتحدي. الكباب شكر لم الكباب صاير، شنو نمطرها بالحامض، الكباب يذوب بالحليب. انت شلون تعرف مطعم ناجح؟ من الكم الهائل الناس تجي بكثرة وماكو مكان، الناس تنتظر على المود تقعد. هذا المحشي او البقلاوه لازم كلنا نجربهم. ها شو تسوي لها؟ هذه ايش تاكلها؟ ايه. وهنايا تكه دجاج، خلينا نذوق الدجاج. شيء اطيب من شيء، شيش اطيب من شيش. شهادتي مجروحة بحجي شاهين، صدق منافس قوي كركوك، منافس قوي. وبقى نجرب خبز عروق، خلينا نذوق خبز العروق. طعم لا يقاوم، اللذة والمتعة بالاكل تلقوها يم حجي شاهين. اقطع. وقررت اشرب الشاي هنا لان المنظر هنا ولا اروع. صب لنا شاي بلا زحمة عليك. وهذا الشاي المهيل، حتى شاي طيب. يا سلام، والله قلت لهم درجه اولى. يا سلام. وراح نكرر العنوان، العنوان ابدا ما يتيه، طريق بغداد، صاير مقابل السيد، مرطبات السيد، او بصف كروس، ابدا ما يتيه. مشويات حجي شاهين.